ألمح صوتي قافلة يتعانق كأسطورة مع الأبجدية الزاخرة عبارة بابتسامة الخط الكوفي يلهث خافتا حزينا ألمح صوتي قابلا للتوجس والاحتراق متعب حد الذهول ينقش على جدران جلجامش ملحمة للصمت هل ثمة متسع جلوس صوتي في صفوفكم سأغني هذا المساء الأبيض المغسول بالمطر القرنفل حبات ندى ثلجا مطرا وأقواسا هلالية أنا وعكازتي وجه لا يحتمل الترهل إطلاقا هل ثمة متسعين لأقبل وجوهكم كالأضرحة وجها وأصلي صلاة لا يعرفها الآخرون رموز كنوز قصائدي اخترتكم ملاذا وطن شعراء وسور مسور بحدائق دائمة الخضرة تمنيت حق اللجوء لإمارتكم المحاطة بفرات وكركرات الطفولة ضمنتكم طابعا تذكاريا نخلة عراقية ووجع المناف والاختراب القصيدة الجسر الذي يشدنا لعناوين وحكايات المدن البعيدة جئتكم توا من أور حاملا رائحة تاريخ جلجامش سعيدا مبتسما راقصا كزوربا آخر يلفه خدرا لذيذا منعشا لا زال صاغيا باكيا لكلماتكم النبضة ويدا أشقا رجعا بعيدا الماضي حاضر الزمان مكانا الشمس تشرق من الوجوه أكتافكم مقصورة القمر النجوم وحدها لها حق الاستطالة في قاماتكم المدى دنيا كأحلام المجانين على لجها المرتج أشلاء وأوصال سلسبيل يتدفق فيض نور من شذا قصائدكم حضوركم بهيا ينعش ذاتا حزينة مصابة بالكآبة المزمنة منحني متعة شاهقة حد الجبال الأساطير وحدها لا تشيخ من قال إن الجبال لا تلتقي ها قد التقينا تصافحنا من دون أن ينحني أحد للآخر لملمنا سهولنا والروابي وحكايات أشواقنا الدفينة من قال الجبال لا تلتقي لا أحد يفهم الآن في شؤون الطبيعة الزمن بأناملكم يصنع تفاصيل جديدة وأشكركم وأشكركم.